اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم قاتل الكفرة الذي يجحدون آياتك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك. اللهم انصر للإسلام والمسلمين، واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم، وخالف بين كلمتهم، وامح آثارهم، واقطع دابرهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.